دونك في الاول غادي نمشيو من يعني من الزيرو، يعني بالنسبه للناس اللي عمرهم شافوها، دونك باش نشوفوا كيفاش تقدروا تبداو، كيفاش بعدا تشونجيو اللغه الا بغيتو تشونجيوها بزاف الحوايج. دونك بالنسبه فاش نكونوا خدامين الكور، اللي عنده اي سؤال يقدر يسولني، ما كاينش المشكل، يقدر يوقفني ما فهمتش شي حاجه، الا كان عنده شي سؤال يعني في على شي فكره مثلا في الديسان ولا شي حاجه يقدر يسولني عليها، المهم الى اخره. دونك هنا بالنسبه للكاشيا، فاش يلاه كنبغيو نبداو، ملي كنكليكيو على دوبل كليك، دونك خرجنا الطابلو على هكا، كنفاليديو اوكي. فوالا هنا هاد لي بارامتر بلا ما نقيسهم نخليهم باغ ديفو كيما كيعطيو لنا السيستيم. هنا غادي نفاليدي. دونك بالنسبه للصفحه الاولى اللي كتعطينا في كاشيا اللي هي هادي، نفيرميو. دونك هنا عندنا هاد فيرمي الاولى وعندنا فيرمي الثانيه، هادي ما نقيسوهاش، غير هادي اللي كاينه كليك عليها كتفيرم. هنا باش كندخلو لكاشيا في ديماغي مثلا، عندنا هنا اسمح لي عفاك، ما وين كيبانش لي البارطاج ما كاينش. كيبانش البارطاج، بارطاج ديكرون ما كيبانش. ما كيبانش لكم كاملين. لا كيبان. كيبان بارطاج، ما بالنسبة بارطاج، انا بارطاجي ليكم. وي ما عرفتش شكون قال لي، قال استاذه هند، سي بون صافي مزيان. قال شكون اللي ما كنتيش شايف. انا اه عملت فوالا. طيب دونك هنايا بالنسبه فاش كنجيو لديماغي، هنايا عندنا بحال كنسميوهم فروع. دونك بالنسبه كل فرع فيه بزاف ديال لي زاتولي، بحال مثلا اهم حاجه كنشوفوها في كاشي حنا اللي كنعرفوها كنخدموا بها سيرتو بالنسبه للناس اللي باك بليس 2 ولا باك بليس 5 الى اخره، كيخدموا هنا في لا كونسيبسيون ميكانيك. هنا كاينين دي زاتولي بحال بارت ديزاين، الاسومبلي ديزاين، كاين درافشين، كاين لي ميكانو صوتي الى اخره. و نفس الحاجه بالنسبه لهنا الفور، حتى هو فيه دي زاتولي، كل اتولي دار يعني شي حاجه معينه، ماشي غير جاو دار هكا. بحال مثلا الا جينا هنا الماكيت نيميريك، كنا كنعرفوا اننا كنخدموا في الدي ام اي كينيماتيك بالنسبه فاش كنبغيو نحركوا شي سوليد، يعني كنعطيو الموفمون. مي هادو حتى هما ماشي جاو داروا هكا، يعني كاينين شي حوايج اللي افونسي هنا. المهم حنا غاديين على حساب. الا جينا عاوتاني الايتيد ولا كونسيبسيون ايكونوميك ولا ايتيد ايكونوميك الى اخره، هي فيها دي زاتولي. دونك فوالا حنا اللي عندنا ليسونسيال اللي غادي نبداو فيه هو كونسيبسيون ميكانيك. غنجيو لبارت ديزاين. البارت ديزاين شنو هي؟ هي اللي كنديرو فيها لي بياس فوليم اللي كيكون عندهم فوليم. فوالا دونك الا جينا مثلا كليك على هاد البارت ديزاين، كتخرج لنا هاد الطابلو هذا. هنا الطابلو هذا كنعطيو السميه ديال لا بياس، نقدروا نخليوها بارت، نقدروا نسميوها حنا السميه اللي بغينا، مثلا شي حاجه فورماسيون. هنايا نخليو بوغ لو مومون، نخليو غير هادي اللي ارشيفي، نخليو غير هادي. غادي نفاليد. هنا فاش كندخلوا الكاشير ما كنلقاوش هادشي على هاد الشكل، يعني هاد لي زوتي خارجين هنا، هذا الفوق، هادشي ما كنلقاوش بحال هكا. كيفاش كنلقاه؟ تو سامبلومون كنجي هنايا في الجنب بوطون دروا، سمعوني مزيان، بوطون دروا، وكنهبط هنايا لتحت، كنكليكي على بيرسوناليزي. دونك ديما فاش كتكليكيو على بيرسوناليزي راه كياخد شويه وقت، دونك لا ما تعاودوش كليكيو ولا والو باش ما يتبلوكش. دونك فوالا كيخرج لنا هاد الطابلو هذا. هاد الطابلو هذا شنو فيه؟ الا جينا لهنايا الباغ دوتي، هاد باغ دوتي ودرنا ليه ريطابليغ لي بوزيسيون، كليك عليها اوكي، كيعاودوا يرجعوا لي زوتي لي بوزيسيون الاولانيين ديالهم. فوالا
هنايا عندي قضيه اخرى في الطابلو اللي مزيان، اللي هي فاش كندير اوبسيون. مثلا الا كان عندك مثلا اونجلي، يعني بغيتي ترجع انت فرونسي، كتجي غير هنايا الاوبسيون ها هي، وكتجي بلاصه اللغه، وهنا كتشونجيها اللغه اللي بغيتي نتايا، تعرفين. وفاش كتشونجيها ماشي غير ان فوا كتكليكي مثلا على المون كتخرج كتلقى صافي كلشي ولا بالالمانيه، لا، خاصك دير اللغه اللي بغيتي وتخرج تفيرمي هاد كاشي كامله بمره، عاد تعاود ديماريها. ملي كديماريها كتلقاها باللغه اللي بغيتي. دونك نفيرمي هادشي، هذا نقدر نفيرميه حتى هو. بالنسبه لهنايا عندي واحد 3 ديال لي بلون هما فاش كنخدم. ها هما عندي عاوتاني حتى هنا بلون اكس ايكغيك، بلون ايكغيك زد، بلون زد اكس، وهنا عندي القلم باش كنديسيني فيهم اللي هو كنسميو اسكيس هنا في كاجير. هنا عندي لي زوتي فوليميك، هاد لي زوتي فوليميك غادي نشوفوهم. دونك انا كنفضل بما انني كنخدم بهم بزاف كنهزهم من هاد البلاصه وكنخرجهم عندي هنا، حيت كيكونوا وحدين محطوطين فوق الاخرين. دونك كنهزهم من هاد البلاصه كنحطهم هنا بحال هكا. لي زوتي اللي كنخدم بهم كنحاول نرتبهم عندي ويكونوا قراب ليا. فوالا تقريبا هادو هما لي زوتي اللي غادي نخدموا بهم في الديزاين كيكون. دونك هنايا فاش كنبغي نديسيني، يعني كنبغي نكري واحد ليسكيس، يعني واحد 2 دي ديالي، حيت انا ديما كنطلق من 2 دي عاده كنتحول ل 3 دي. دونك خاصني ندير بعدا الشوا في الاول ديال بلون من هادو، من هاد 3 خاصني ندير الشوا في واحد. مثلا ناخذ بلون اكس ايكغيك، شنو خاصني ناخذ اسكيس، يعني ناخذ قلم باش نديسيني فيه. كليك عليه. دونك هنا حتى هاد البلاصه ما غاديش تلقاوها على هاد الشكل، غتلقاوها بحال هكا. هنا عاوتاني نفس الحاجه، بوطون دروا بيرسوناليزي. هنا باغ دوسي غادي ندير لي ريطابير في البوزيسيون فيرم. فوالا غادي تدخلوا غتلقاو بحال هكا على هاد الشكل. نو كما قلت لكم انا داكشي اللي كنخدم به كنخرجو عندي كنجيبو كنقرب باش مابقاش كل مره نجي هنا ونبقى نقلب. هذا حتى هو نجيبو عندي هنا، هذا حتى هو نفس الحاجه على هاد الشكل. بالنسبه لهادو نتوما فهمتي عزلوا لي بوزيسيون اللي بغيتو، يعني في البلاصه فين ما بغيتو تحطوا هادشي حطوه. دونك هادي مثلا نجيبها هنا الفوق. فوالا هنايا كاين اللي كيفضل انه يخلي هاد كاشي كيبانو فيها بحال هاد الكروات مقطعه، كاين اللي كيحيدهم. باش تحيدهم تو سامبلومون كتجي غير طلع هنا الفوق كديزاكتيفي هاد الفونكسيون. هاي اكتيفي كديزاكتيفيها. هنايا هادي شي غنديزاكتيفيها ما عندنا ما نديرو بها. فوالا غادي نجي هنايا كنلاحظ انه عندنا لي فورم اللي هما عاديين، يعني حوايج طبيعيين مثلا ريكتونغل سيركل، داكشي اللي كنشوفو حنا في حياتنا اليوميه، يعني ماشي شي حاجه اللي يعني جايه من ليماجيناسيون الى اخره. دونك غير شي حوايج اللي هما كنعتمدوا عليهم ديما، بحال مثلا ملي كنشوفوا شي شكل راهو مكون غير من اشكال اللي هما اعتياديين، اللي هما ريكتونغل ولا سيركل ولا ارك. دونك ولا هنايا عندنا اكزاغون الى اخره. دونك حنا نشوفوا دابا هادشي. قضيه اخرى بالنسبه لهنا، مثلا الا بغيتي حنا بلاتي نديسينيو عاد نوريكم هادي باش تفهموني اكثر. دونك هنا غادي ناخذ مثلا اول حاجه اللي هي كونتور. كونتور كليك عليه. مثلا الا انطلقت من لو سونتر، لاحظوا معايا مزيان، الا انطلقت مثلا من لو سونتر البوان الاولى ننطلق من لو سونتر كليك، وغادي نجي بحال هكا. الا جيت انكليني نقدر نجي بحال هكا، ولا نجي اوريزونطال. فاش كنكون يعني اوريزونطال اللين غادي عندي اوريزونطال، لاحظوا كيتعطاني بكولور اللي هو الزرق. صافي هانتوما دابا بالزرق، ولا كنت حتى فيرتيكال باش غادي تعطاني بالزرق. مي ملي كنكون افيك واحد لونغل مع هاد لاكس اللي هو اوريزونطال، ها هو بالصفر مكتوب عليه اش يعني اوريزونطال، ما كيتعطانيش بالزرق.
كوم انديس على انه ما عنديش لوريزونتاليتي. دونك هنا غادي نجي مثلا نمشي اوريزونتال، نعطي واحد اللين اللي هو اوريزونتال. هنا غادي نجي مثلا ناخذ انكليني. غير هو واحد الخاصيه زوينه انني ما كنبقاش نجي نعاود ناخذ فونكسيون اخرى، كنبقى خدام مثلا نجي هكا فيرتيكال. هنا الا جيت خديت واحد الفونكسيون بغيت ناخذ مثلا واحد لارك، وهذاك لارك يكون بينه وبين هاد اللين طونجونس. شنو خاصني ندير؟ كنطلع هنا الفوق، هنا عندي ها هو ارك طونجون، كليك عليه نهبط، ها هو كيعطيني واحد لارك. هنا هاد لارك حتى هو لاحظوا واحد القضيه، الا خديت مثلا غير ان سيركات من السيركل كيفاش كتعطيني هاد لارك بكولور ديال الزرق. الا جيت ان سير دو من السيركل كيفاش كتعطيني حتى هو بالزرق. الا جيت خديت 3 سيركات من السيركل كتعطيني بالزرق. نقدر انني ناخذ على هاد الشكل مثلا كليك ونهبط مثلا، كنبقى حتى كنكون الكونتور ديالي عادي. فوالا متفقين؟ هنايا هذه فونكسيون ديال الكونتور في حاله مثلا الا كان جاك الشكل هكا كمثال وبغيتي ديبلاسي تجيبو الوسط على هذا الشكل. دونك تو سامبلومون اما تجي لهنايا ها هي لتحت عندك هاد ديبلاسي، كليك عليها وكتجيك ديبلاسي ليسكيس ديالك، كليك هنايا عليه وتجيك ديبلاسي مثلا هنايا. ولا الا بغيتي تخدم بهادو اللي كاينين لتحت تو سامبلومون البوطون اللي كدور عندك في السوغي اللي البوطون الوسطاني اللي عندك في السوغي كليك عليها وكديبلاسي بها الشكل ديالك ولا ليسكيس ديالك ولا الكونتور ديالك. متعرفين؟ دونك هنايا نجي نديبلاسي هذا شويه. هنا عندي هاد في نورمال، هاد في نورمال في حاله مثلا الى الشكل توريونطا عندك على هاد الشكل مثلا بحال هكا ولا ما يمكنش لك ديسيني عليه هو هكا. دونك شنو خاصك دير؟ خاصو يولي بلان. دونك هنا عندنا واحد الفونكسيون سميتها في نورمال. هاد في نورمال كليك عليها كترجع لك الشكل على بلان، يعني في البلان اكس ايكغاك ديالك كيولي كيبان لك غير بلان اكس ايكغاك اللي انت خدام فيه. دونك غنديبلاسي هذا على هذا الشكل، اما من هنايا كما قلت لكم يا اما من البوطون الوسطاني اللي في السوغي كليك عليها نمرق عليها ونديبلاسي هذا. فوالا هنا نجي نديزاكتيفيها. شنو غادي نجي ندير دابا؟ تو سامبلومون نجي نشوف مثلا الفونكسيون ديال ريكتونغل. هنا هاد الفونكسيون الاولانيه ديال ريكتونغل يعني كتنطلق لنا من بوان وكنساليو فواحد البوان، مي بشرط. شنو هو الشرط؟ هو انه هاد الفونكسيون الاولى ديما كتعطيك هاد اللين هذا كيكون باراليل مع هاد اللين، مع هاد لاكس اللي هو اوريزونتال عفوا. وبالنسبه لهذا هاد اللين اللي هو فيرتيكال كيكون بينه وبين هاد لاكس اللي هو فيرتيكال بيربونديكولار، يعني ماشي بيناتهم باراليليزم بغيت نقول. دونك بين هذا وبين هذا التوازي، وبين هذا وهذا التوازي. هذا هو الشرط اللي كيعطيك الريكتونغل الاولاني. مي هنا كاشي عاطيك بزاف ديال لي ريكتونغل. باغ اكزومبل الا خدينا هذا، لاحظوا هذا كينطلق لنا من 3 ديال لي بوين، ها هما باينه البوين الاولى الثانيه الثالثه. لاحظوا غنجي ناخذ البوين الاولى هنا، البوين الثانيه هنا، البوين الثالثه هنا. شنو الفرق اللي عطاني؟ هو انه قدر يعطيني هاد اللين مع هاد لاكس اللي هو فيرتيكال معاه بواحد لونغل، يعني كيكون ليا هذا مع هذا غنكون ليا واحد لونغل هنا. مثلا هاد لونغل هادي اللي بغينا نشوفوها باغ اكزومبل كوتاسيون، غير كمثال انا نرجع الكوتاسيون تاع بغيت نوريكم لونغل هي 22.148 دوكا. دونك هذا هو الاختلاف اللي بينه وبين الريكتونغل الاولاني. مي ديما هاد اللين مع هاد اللين بيناتهم التعامل، وهادشي نفس الحاجه بالنسبه لهذا. هنايا غادي نجيو فاش كنبغيو نصغروا يعني ليكرون، يعني هادشي هاد ليسكيز ديالنا نبغيو نصغروا شويه باش يبقى لنا ليسباس. تو سامبلومون كنجيو لهادي هاي ريدوير، كليك عليها
كيصغر لينا الديسان اللي عندنا. ولا كنكليكي على كونترول، بوطون وسطاني اللي كاينه في السوري جايه كنوافق عليها، كنبقى بجوج ونكليكي عليها وكنديبلاسي السوري. فوالا. دونك هنا غادي نجي الفونكسيون هادي، كليك عليها، هي نوع من انواع ديال لي ريكتونغل. دونك حتى هي كتنطلق من 3 ديال لي بوين. البوان الاولى ها هي، البوان الثانيه ها هي. مي هنا بامكاني انه ما يكونش التعامد بين هاد اللين هذا واللين اللي انطلقت منه دابا على هاد الشكل. مثلا نقدر ناخذ معين، هانتوما لاحظوا كليك. دونك فاش خديت هنا هذا مع هذا ما كاينش التعامد دابا بيناتهم غير واحد الزاويه حاد. دونك شنو غادي ندير دابا؟ كيبقاو غاديين هاد الاشكال على هاد الشكل. هنا عندنا كونتور بلون اللي كنطالقوا من لو سونتر الاول ديالو وكنمشيو حتى السونتر الثاني ديالو، وكيعطينا فورم ديال كونتور. كليك. فوالا. هنا عندنا ليكزاغون، ها هو حتى هو كنطالقوا من لو سونتر ديالو ولا من لو سونتر ديال السيركل اللي كتكون شاده ليا ديما هنايا. دونك ديما فاش هاد الشكل يبان لكم بحال هكا، يعني بحال مال شويه الى اخره، ديما في نورمال كليك عليها كيتقاد، مكاينش الاشكال. وديما باش نساليو من شي فونكسيون وكنبغيو ديزاكتيفيوها، يا اما كنكليكي دوبل كليك على ايشاب، يا اما كنرجع لها هي وكنكليكي عليها باش ديزاكتيفا. دونك نجي لهنايا نكمل. هنا كيبقاو لي فورم غاديين على هاد الشكل. هنا عندنا ريكتونغل سونطري. ريكتونغل سونطري الفرق بينه وبين الريكتونغل الاولاني اللي شفنا اللي هو هذا تو سامبلومون هو اننا دابا غير كنطالقوا من لو سونتر ديالو على هاد الشكل، وكيبقى عندنا لو سونتر الوسط. دونك نقدروا من لو سونتر نكليكيو بوطون غوش عليه، بقاو موافقين عليها ونديبلاسيه غير من لو سونتر ديالو. مي هنايا بالنسبه لهذا الا مثلا جيتي ما عندوش السونتر ولا بغيتي ديبلاسي من هذا، غير هذا اللي كيمشي على هاد الشكل وكيولي هاد الليلين بحال كيتالونجاو عندك. دونك وفي حاله الا بغيتي ديبلاسيه مثلا كامل، شنو خاصك دير؟ خاصك تسيليكسيوني كامل على هاد الشكل، من بعد عاد تقدر ديبلاسيه. صافي. دونك نجي نكمل. هنايا الا جينا للفونكسيون سيركل، هنا عندنا بزاف ديال الانواع، اهمهم كنخدموا بهادي وكنخدموا بهادي ارك. دونك الا جينا خدينا الاولى كتطالق من السونتر وكنمشيو شي بوين واحده اخرى اللي كتكون ليا مع لو سونتر الغايون ديال هاد الساكل. دونك نقدر نديبلاسيها من لو سونتر ديالها الى اخره. هنايا عندي لاك، الا جيت خديتو بالنسبه للاك حتى هو كنطابقو من لو سونتر ديالو وكنمشي، يعني البوين الاولى اللي كينطلق منها لاك ها هي، صافي كنمشي حتى البوين فين غادي يساعد لا فان ديال هاد لاك. دونك الا مكانش شي حاجه واضحه يقدر شي واحد يوقفني عادي باش ما نبقاوش غير هادي. هنايا عندنا هاد لا فورم حتى هي اليبس، حتى هي كنخدمو بها بعض المرات. كليك عليها. دونك هادي كيكونوا فيها جوج ديال لي ديامتر تقريبا. الديامتر ها هو الاولاني انا باين لكم. المهم كنطلقوا بعدا من لو سونتر. الديامتر الاولاني هو هذا اللي كيكون هنا، كنعتبروه ديامتر. كليك. والديامتر الثاني هو هذا ترونسفير. دونك شنو باقي لنا؟ هنا عندنا فونكسيون لين الدغوات ديالنا العادي اللي كنعرفو، بوين الاولى بوين الثانيه. نفس الحاجه هنا عندنا بزاف ديال الانواع غادي نشوفوهم، ميمكنش نشوفهم دابا، نشوفهم حتى نوصلوا لشي كيسه. هنا عندنا لاكس. بالنسبه للاكس راه هو عباره غير على لين، غير هو كيكون مقطع
كنحتاجو بعض المرات باش نخدمو به فشي حوايج، كيكون عنصر مساعد كما كنقول. ها وبامكاننا هانتوما لاحظوا دابا في السيت من الفونكسيون بغيت نديزاكتيفيها ماشي كليكي عليها كديزاكتيف، وبامكاننا هاد اللين هذا غنشوف حتى هو اكس، يعني كيفاش دوبل كليك عليه. لاحظوا معايا مزيان، دوبل كليك عليه هانتوما سيليكسيونيتو دوبل كليك عليه كترجعوا اليمون دو كونستراكسيون فاليد صافي كتعطى حتى هو كيولي غير عنصر مساعد. نفس البرانسيب ديال هذا هو هذا، مكاينش فرق. دونك ندير واحد فاش كنبغي نرجع شي ايطاب كندير كونترول زد كونترول زد كونترول زد كونترول زد فوالا باش كنغوكيلي دايما. دونك هنايا شنو غادي ندير؟ نجي نسيبريمي هادشي. باش نبغي نسيبريمي هادشي تو سامبلومون نقدر نجي لهنايا الجنب على هاد الشكل بوطون كوش ونسيليكسيوني هادشي كامل دقه واحده. وكاين واحد البوطون عندي في الكلافي فيها مكتوب عليها سيبريمي، نكليكي عليها كيتسيبريما كلشي. ولا الا ما عرفتيش فين كاينه بوطون دروا على هادشي سيبريمي كلشي كيتسيبريما. كيبان لي هنا بانه لاحظوا هاد لاكس مع هاد لاكس ولا المعلم ديالنا ولا البلون اكس يكغيك جاني هنا. الا بغيت نرجعو في بلاصتو تو سامبلومون هاي سونطري تو كليك عليها كيرجع للوسط سونطري شو هذا. نعم كان عندي مثلا هذا هنا بغيت نرجعو لبلاصتو سونطري شو كيرجع فوالا. دونك هنا قضيه اخرى حنا ديما في كاتيا مثلا الا خدينا هاد الغيكتونغل هذا ناخدو غيكتونغل عادي هاد الغيكتونغل مثلا الا بغينا نديرو مثلا شي اروندي ولا بغينا نديرو شي كونجي الى اخره. دونك هنا عندنا واحد الفونكسيون ها هي فونكسيون اروندي كليك عليها. هنا الفونكسيون اروندي اما كناخدو لين مع لين على هاد الشكل وكنعطيو، يا اما كنجيو ديريكتومون البوان اللي كيتقاطع فيها هاد اللين مع هاد اللين. مي كاع ما خديتش فونكسيون اروندي كليك على فونكسيون اروندي وكنجي كناخد هاد البوان ها هي اللي كيتقاطع فيها هاد اللين مع هذا وكنفاليدي. متفقين؟ هنايا نفس الحاجه بالنسبه للشونفران. دونك كليك عليه اما كناخد هذا هذا كنكليكي، يا اما كناخد غير هاد البوان ديال التقاطع وكناخد فونكسيون شونفران ها هو نجي نحطو هنا. متفقين؟ دونك نجي شنو دابا غادي ندير مثلا قضيه اخرى اللي مهمه بزاف. الا خديت فونكسيون لين كليك عليها ديت واحد اللين هكا وعندي واحد اللين هكا باش نشرح لكم اكثر انا شنو باغي. دونك عندي لين هكا عندي لين هكا، مي انا هاد لابارتي هادي اللي كاينه هنا ما باغيهاش تبقى، باغي نحتفظ غير بهاد البلاصه هادي وهنا تبقى ليا واحد الزاويه قائمه. دونك شنو ندير هنايا كنرجع لكاشيا عندي واحد لوشي سميتو غوليميطاسيون. دونك ها هو كليك عليه وكنكليكي على البارتي اللي باغيها تبقى ها هي في هاد اللين هذا وكنكليكي على البارتي الاخرى اللي باغيها تبقى ليا حتى في هاد اللين فوالا. هو كيحيد ليا داكشي اللي زايد. نعاود غوليميطاسيون كليك على هاد البارتي وكليك على هاد البارتي كيتحيد. مي هنا ردوا البال الا خديتي غوليميطاسيون وكليكيتي على هاد البارتي هادي اللي من هنا وعلى هاد لابارتي اللي من هنا غادي تحيدوا لك هادو لوط. دونك ناخذ البال ماشي ديما اللوجيسيال كيفهمك انت شنو باغي تحيد.
لقيت. شكون اللي ما واضحاش ليه شي حاجه؟ وي. ما سمعتش مزيان، عندك الصداع. هضري دابا، هضري دابا. هادي هو ليميطاسيون. كانوا هنايا، ها هما كانوا هنايا ياك، كانوا هنايا على هذا الشكل، وشديتهم خرجتهم هاي من هذا تبان لك بحال واحد الشريطه هنا الفوق، كنهزهم من هنا وكنحطهم في هاد البلاصه، وهذه حتى هي كنهزهم من هنا وكنحطهم في هاد البلاصه. في حاله الا ما لقيتيش شي فونكسيون من هادو، بوطون هو هنا، هاي بوطون هو هنا، وكنجيو كناكتيفيوها من هنا. ها هما كاع لي فونكسيون عندك هنا، بحال مثلا هاد كونتور هادي اللي ديزاكتيفيتها، لاحظ مشات ليا هاد البارتي هادي في حاجه كنهضر الا ما لقيتوهاش. كنجي هنا بوطون 3، كنكليكي على كونتور، كتاكتيفا كترجع للبلاصه. هادي في حاجه الا تمسحوا لكم شي مره. دونك conversation سي بون. فوالا. دونك شكون اللي عنده شي سؤال اخر؟ حتى حد ما عنده سؤال؟ كونترول اللي كتخدم بها باش ترجع فين هي. عندك جوج ديال لي كونترول عندك في الكلافي ديالك، وحده كاينه في القنت ديال الكلافي. اش غادي نقول لك؟ علاش نصور لك هادشي باش غنصورها لك ونلوحها لك في الكروب باش نوريك كونترول فين كاين. دونك فوالا ملي حتى دابا في الكروب عايط طلعت. دونك قضيه اخرى هنايا بالنسبه لهاد لوتي ديال غوليميطاسيون، قلنا نحيدو به لي بارتي اللي هما باغيينهم زايدين، وماشي غير ملي كتكون عندنا زاويه قائمه، لا، دونك حتى ملي كيكون عندنا واحد لونغل كيكوز. دونك مثلا عندنا على هاد الشكل، ناخد لين اخر على هاد الشكل. دونك هنا الا خديت لوتي ديال غوليميطاسيون كنغوليميتي هادو، فوالا. دونك هنايا غادي نجي شنو غادي ندير؟ غادي ناخد مثلا واحد الريكتونغل، ها هو ناخدو على هاد الشكل. نقدر ناخد مثلا واحد اللين على هاد الشكل، لين اخر على هاد الشكل بحال هكا. نشرح لكم شنو باغي ندير. عندي واحد الريكتونغل انا هكا، خديت لين هكا، خديت لين هكا. انا شنو باغي ندير؟ انا كنعرف اشكال اعتياديه اللي هما الريكتونغل واللين، مي انا ما باغيش نحتفظ بهادشي كامل، انا باغي نحتفظ غير بهاد لابارت هاي. على هاد الشكل، يعني هذه هي اللي باغي انا نوصل لها. دونك شنو خاصني ندير؟ تو سامبلومون الا رجعت لهنا للكارتير، غادي ناخذ واحد لوتي هنا، هاي فوق ليميطاسيون، كاين هنا واحد السهم صغير كنكليك عليه، كيعطيني واحد لوتي سميتو ايفاسور، دوبل كليك عليه. علاش كليكيت عليه دوبل كليك؟ باش نبقى خدام به، حيت الا كليكيت عليه غير مره غادي نخدم به مره وغادي يتحبس، وخاصني نعاود نمشي نكليك عليه باش تعاود تاكتيف. فوالا. دونك نجي غادي نسيبريمي هذا، كليك على هاد البلاصه، داكشي كي على البلاصه اللي بغيتي تسيبريمي، واخا كيبان لك كتسيليكسيونا كامل، ما غاديش تسيبريمي هاد البلاصه، نسيبريمي غير البلاصه فين كنكليك. هذا لوط
هذا شافها اي لو دير صافي كون خلق الشكل اللي بغيت انا. والا جينا في الاولى نشوفوا باننا غادي نكونوا هذا الشكل ما غاديش يبان لنا، مي هو عباره غير على اشكال اعتياديه ريكتونغل دو ديال ليلين كيقطعوه فوالا وكنخلقوا الشكل ديالنا. هنا ملي كنسالي من الفونكسيون كليك عليها باش ديزاكتيفا. دونك هنايا غادي نجي نسيبريمي هادشي كونفرساسيون. بارفوا ملي كنبغي ندير اروندي ما بين السيركل اي لو ديسان ديالي ميبقاش يبان ليا، ميبقاش يبان السيركل. ملي كنبغي ندير اروندي ما بين السيركل اي لو ديسان، كتبغي تجي ديري ما بين السيركل و الديسان، تما كيطرا واحد البروبليم. انا نشوف وقولي لي واش هكا شنو قصدتي، واش هكا ولا ماشي هكا. مثلا عندك لين وعندك السيركل على هاد الشكل، هادشي اللي فهمت. وانتي بغيتي تاخدي مثلا اروندي ما بين هذا وهذا، ياك هادشي اللي قصدتي استاذه خديجه؟ هادشي اللي قصدتي؟ وي اكزاكتومون. دونك هنا ديما هاد المشكل غادي يطرا، حنا كنحلوه بواحد، كاينه سوليسيون باش كيتحل اللي هي اننا كناخدو الحاله ملي كنبغيو نديرو واحد اروندي ما بين هذا وهذا، كنجيو كناخدو فونكسيون سيركل. هاد فونكسيون سيركل هادي مالها كنجيو كنحطوها هنا، متفقين؟ بعدا بور لو مومون هادو نفيكسيهم حيت باقي ما، المهم هاد الفيكساسيون غير خليها. انا اللي بغيت نشرح لكم بغيت نشرح لك غير هاد الجزء هذا. هنايا كنجي هاد السيركل هادي كنسيليكسيوني هاد لي دو. باش كنسيليكسيوني جوج الحوايج خاصني نكليكي على الاولى ونكليكي على كونترول، نبقى موافق عليها عاد نسيليكسيوني السيركل الثانيه. الا ما كنتش موافق على كونترول ما نقدرش نسيليكسيوني هادي. وكنجي هنا الكونترانت جيوميتريك كناخد طونجونس، هانتوما كونترانت جيوميتريك وكناخد طونجونس فوالا. كنسيليكسيوني هاد السيركل هادي كونترول كنبقى موافق عليها وكنسيليكسيوني اللين وكنمشي الكونترانت جيوميتريك وكناخد طونجونس فوالا. وبالنسبه لهذا هاد لاغوندي اللي هضرت ليا عليه راه عنده واحد الغايون. دونك حنا كنجيو لهنايا هاد البلاصه ها هي كونترانت، كليك عليها كناخدو لهاد السيركل كناخدو ليه واحد العبار على حساب الغايون اللي باغي نتيا كنتي باغي دير فهاد لاغوندي. دوبل كليك عليه مثلا ناخد 1.5 1.5 1.5 فاليدي. وهنايا كنكون كونت لاغوندي ديالو. شنو كندير؟ كناخد لوتي ايفاسور ها هو وكنسيبريمي هاد لابارتي اللي زايده عندي. متفقين؟ متفقين استاذه خديجه؟ داكوغ تري. دونك كونترول زد كونترول زد كونترول زد كونترول زد جو روكيل. مرحبا مرحبا كاين مشكل. دونك قضيه اخرى بالنسبه للغينيون راه كيكمل 40 دقيقه كيسالي. فهمني اين فوا كيسالي غادي نبارطاجي معاكم ليان اخر سير واتساب تعاودوا تدخلوا كل 40 دقيقه. نقدروا نديرو اغوندي وكنبغيو ليميتاسيون من اوتي ديما. كتهضر على كونيك وهاتو. لا شوف باش نتفقوا على شي حوايج هنا في كاتيا ما يمكنش لك تخدم بكاع لي زوتي يعني راه كنشوفوا احيانا راه كنشوفوا لي زوتي اللي هما ساهلين اللي هما قراب لك باش ما تبقاش يعني. اما اللي يجي يخدم بلي زوتي كاملين راه امبوسيبل، عمرك تقدر. سيرتو مثلا دابا كنهضروا دابا مثلا هنا في ليسكيس وفي البارت ديزاين راه باقي داكشي محدود. الماكسيموم غادي تلقى واحد مثلا ما ياخذش البارت ديزاين تلقى واحد 12 كاع
الى قويت. باغ اكزومبل مثلا اللي جيتي غير هنايا لديماغي مثلا فورم جينيراتيف شيب ديزاين ديال السيرفاسيك، غادي تتفقوا على هاد النقطه. هنا غادي تلقاو واحد بزاف ديال لي زوتي، وكل اوتي ملي كتدخل ليه مثلا بحال هذا، هنا كتلقى فيه بزاف عاوتاني، كتلقى فيه مثلا هنا بزاف ديال لي فونكسيون، هذا بزاف ديال لي فونكسيون. دونك هنا باش نتفقوا على واحد النقطه امبوسيبل تعرف كلشي، مي سي فغي كما قلتي لي دابا، قلتي لي هنا في لوتي ديال سميتو ليليبس مثلا نجربوا هذا، ما كتبش عليه ما يخدمش به، مي ممكن تقدر تكون كدير. دونك نجي نكمل. دونك شنو غادي ندير شنو كنت باغي ندير هنايا، هادو نخليهم. دونك كما قلت لكم يسالي غينيون دابا هو باقا نكتبوا فيه دقيقه،